دلوقتي بقى عملنا احلى سلطه طحينه جامده جدا. كانت سهله وبسيطه ومش محتاجه اي حاجه، بجد كانت طعمها تحفه وشكلها جميل وخفيفه جدا وبتنفع جنب كل حاجه. السلطات والمشاوي بتنفع جنب كل حاجه، هي سلطه المشاوي جنب حواوشي جنب اي حاجه بتنفع. دلوقتي بقى هنعمل اسهل سلطه طحينه حلوه جدا وسهله وبسيطه، وهتشوفوها زي ما انتم شفتوها كده ناعمه جدا وبجد جميله قوي. بتكه بسيطه قوي هتخليها تدوب معاك كده بسرعه بسرعه. هقول لكم بقى على طريقتها. سلطه الطحينه طبعا بتنفع في جميع المشويات جنب حواوشي جنب كل الاكلات، هي صراحه اساسيه قوي وبتفتح النفس. هنعملها بقى ازاي؟ هنجيب طبعا طحينه ودوت بقى فنجان فيه ليمونه وحبه خل وتوم وحبه كزبره صغيرين وملح وكمون وفلفل اسود شعرايه صغير قوي. دي بقى ميه مغليه، الميه المغليه دي بجد هي بقى اللي هتخليها بقى ايه تدوب معايا بسرعه. طبعا بقى هنحط الطحينه الكميه اللي انت عايزاها. طبعا انا ايه هعملها كلها عشان عايزه ايه كميه منها. هنزلها. عايزه اقول لكم بقى جامده جدا وسهله وبسيطه ومش محتاجه اي افتكاسات خالص. دلوقتي بقى ايه هنحط عليها الميه. طبعا تكه الميه المغليه دي بصي بقى بتخليها تدوب بسرعه. بس كده. وحطينا الليمون والخل يا طحينتك انت يا طحينتك والتوابل الملح والكمون والكزبره وفلفل الاسود. هتسيبها كده يا مشوي عشان نشوفها. عايزه اقول لكم بقى جامده جدا بتنفع مع كل المشويات، مع حواوشي، معلقتين على الفول، وممكن تعمليها ببرطمان وتحطيها في الفريزر. طبعا بصوا هي هتتقل وهتدوب دلوقتي خالص. نقعد بقى ندوب فيها كده. طبعا هي عايزه لسه خفيفه تقيله. طبعا ممكن ميه مش سخنه، ممكن ميه عاديه، بس هي حلاوتها يعني ان هي تبقى ميه سخنه عشان بصي تدوب بسرعه. بس كده. السلطه الطحينه بتاعتي خلصت. هي مش محتاجه اي حاجه، بس هي مش بتنجح مع ناس كده. طبعا في ناس بقى بتضيف لها زبادي. انا بصراحه لا، انا بعملها كده على طول. عايزه اقول لكم بتطلع جامده جدا. طبعا عايزه شويه تاني. بصوا بقى بالراحه حب عشان هي بينها وبين التقل حاجه بسيطه واللي هي تخف جدا، عشان بس ما تبقاش خفيفه. ولا انتوا تقدري تحطي عشان انت ممكن تقولي دي تقيله قوي وتقومي حاطه كتير، لا هتلاقيها خفت منك جدا. طبعا ياما عملت معايا كده فتعلمت بقى بدوبها خالص الاول. حبه الملح اللي انا حطيته هي بصي كده تقيله برضه، زود شويه بس برضه شويه صغيرين ليه احسن تكون كترت. دلوقتي بقى سلطه الطحينه بتاعتي خلصت، سهله وبسيطه قوي وكانت بجد طعمها جامد جدا. وجربوها على طريقتي، وما تنسونيش بقى في الاشتراك في قناه حكاوي بسمه في المطبخ والكومنت الحلو واللايك اللذيذ اللي انا بستناه. ويا رب دايما تبقوا بخير ومع السلامه.